عندنا حق لازم نقول انا هطلع شوف هاي كوتيزي كلاجة انت وحنان اضعف واحدة يلا برايم جاي اقول لك نوميني وانا برا لا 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 والله لا هادشي كيضحكوا عقل الله العلي العظيم حبيبي انت يا شو اكيد حابب قوي كرسي ايش موضوعك كلمه لي صدمني عن جد صدمني وحياة الله لما قال لك غنيت احسن مني وانا ماني زعلان عشو زعلان يا اي شخص بيعرف شو بيصير بحس انا احساسي بحياتي طلع لا احساسك دايما مو غلط بهذا الموضوع احساسي غلط ما تشرحي جمعة الماضي مين توقع هذا؟ انا من هنا انا ومن هنا اوكي هالجمعة والجمعة اللي توقعتك انت فيها طلعت فيها توب 1 كنت متوقع حالك من هنا صح ولا لا؟ بقول لك الجمعة اللي فاتت مروان برضه قال اوف مجتهد مش طبيعية مروان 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 حماس ومحمد عبد الغني حلو قوي قوي محمد بس انا محمد عباس عجبني في الاولى احسن الاولى الاغنيه الاولى الثانيه كانت جو ها كانت جو ايهاب الثانيه ثانيه ايهاب ابدع فرح. فيها يا ليلى الصبر فرح بينت الفرحه يا ليلى الصبر قال لي ولا حتى قال لي انتوا في الاغنيه الثانيه عشان الجو اضعف وحده شنو كان دير في هذا البروجرام مش بحالي pour moi OK Zema il me dit elle est prédit-elle d'abord tu fais quoi ici tu vois même si je fais des efforts au final qui je colombe tu vois comme si j'ai rien fait tu comprends elle écoute ce que tu as dit avec pour le je me quiche tu dis ça fait mal je te jure que je suis une pelle Calme-toi, ok? Ok, regarde-moi. Calme-toi. Mm-hmm. C'est son avis et on le respecte. Mm-hmm. Et ma tsouche, je raconte à Amélie à la tableau. Elle je rigole, je veux pas. Je peux vous dire que je suis allée le tac. Ok? Pourquoi tu regardes comme ça? حتى انا كنت حاط بزاف امل لهذا الطبق حتى انا كنت حاط بزاف امل لهذا الطبق وخلاص شو بغيتي تقول لها؟ انا بغيت نمشي والله انيس كالمي توا انيس ركارد جلس جيت بلي لك انت هذه عليك شويه اوكي